اخوتي خواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغيت نقول لكم المثلث الذهبي العجيب اللي كيسمعوا شحال من واحد تيسمع المثلث الذهبي وما تيعرفش شنو المثلث الذهبي. هذا هو المثلث الذهبي. المثلث الذهبي كيتكون من عصير المورينزي، تيتكون من الفطر الريشي GL وال RG و la spiruline. هذا تيعمل على انه تتنقي الذات ديالك من جميع السموم. المثلث الذهبي مهم للانسان، تياخذ في مرحلة واحدة تينقي الجسم ديالو، تتكون تراكمات تعصبات، تيكون بزاف الامور اللي في الذات. شنو خاصنا نديرو؟ خصنا المورينزي، كنبداو بالمورينزي والفطر الريشي GL وال RG. المهم باش كنبداو حبه حبه في الصباح، حبه حبه بالليل، ومعلقة في كاس الماء ديال المورينزي في الصباح، ومعلقة المورينزي في الليل. كنبداو بهاد الوصفة هادي، ومن بعد كندخلوا la spiruline، كنبداو جوج في الصباح، جوج في الغداء، جوج في الليل، على حسب. الا كان الانسان ضعيف وبغى يغلاض تياكلها من بعد الماكلة، كان رقيق تتخاد قبل من الماكلة. المهم هذا هو المثلث الذهبي اللي تيعاود يبني الخلايا ديال جسم الانسان من جديد، بعد فترة ديال التراكمات وديال الترسبات السموم، خاصها تطرد من الجسم باش تعاود تحيا من جديد وتكون من جديد وتحيا باش تنوض القوة. يعني الانسان يولي عاوتاني قوي قوي، يعني الخلايا ديالو صحيحه قوي، يقدر يوقف، يقدر يعيش حياته normal، تيحس براسو، البشرة تتصفى، كلشي تيصفى، الجسم تيتنقى، كلشي تيتقاد. هذا خوتي خواتاتي هو المثلث الذهبي، واللي بغى يعرف اكثر يقدر يتصل بيا في الخاص او لا يدخل في جوجل ويدير المثلث الذهبي ويعرف شنو هو المثلث الذهبي. ولكن خوتي خواتاتي اللي بغاة مرحبا، كود تخفيض كاين 30% ناقصه في هذه المنتوجات، مرحبا بالجميع. واللي بغى يدخل معنا في الفريق ونسجلوه فابور، يعني gratuitement، التسجيل فابور، ما كاين لا درهم لا جوج، كتقيد فابور وتخدم على راسك، منها تتكسبوا الصحة ديالكم وديال صحتكم وعائلاتكم والاصدقاء ديالكم، منها كديروا واحد بلاصة فين تخدموا، يولي عندكم واحد المدخول قار ومتنامي ان شاء الله، اللي غادي كيوصل من ما نقول. المهم الانسان غيولي يدخل واحد المداخل كبيرة ان شاء الله. هادشي اللي كنقول لكم، ولكن بالعزيمه والارادة والعمل. مرحبا، وما تنساوناش تابوناو، اللي باقي ما تابوناش خوتي خواتاتي شجعونا باش نبقاو نعطيكم محتويات زوينة ونبارطاجيو معكم منتوجات وخدمات زوينة، ونوريكم ان شاء الله الاسرار ديال النجاح باذن الله في التجارة بصفة عامة. ولكن بشرط واحد، وصلوني 10 K، ديروا لي تم الحركة تيكسبلاور، تابوناو معايا وبارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو، هجموا لي على هذا الحساب هذا، الله يعطيكم الخير. ومرحبا اللي بغى يخدم على راسو، والسلام عليكم ورحمة الله.